الكهرباء زربت علينا، الدنيا حارة وتصمت. يعني هسه احنا ليش هيجي؟ الكهرباء يطلع ساعة يطفوها علينا 23 ساعة، يعني شلون احنا بهاي الدنيا؟ وفوقها اذا الدنيا مطرت دقيقة واحدة تنطفي، مو فوقانا دولتين جاي يتحاربين واحنا بالنص. والمشكلة احنا بعدنا ما طابوين تموز ودرجة الحرارة وصلت 50، اذا طبينا تموز ايش قد توصل 60؟ والله هسه اذا احنا بتموز اللي بيحب لا يقعد بالبيت ولا بالشارع، يروح للشمال، ولو الشمال بيها هم عرك، يعني شلون بهاي الحالة؟ احسن شي نروح، وين نروح؟ اي خلصت، يعني تموز درجة الحرارة توصل حتى فوق 60، يعني احنا وين نطي وجهنا؟ يعني هي درجة الحرارة 49 ويطفوها علينا 24 ساعة، يعني الدرب تموز درجة الحرارة 60 وفوق، تردون هسه نص ساعة ما يعطونا، يعني شلون احنا بهاي الحالة؟ راح نموت بهاي الحر، يعني لا احنا لا بالشتاء مرتاحين، لا بالصيف مرتاحين، لا بالربيع مرتاحين، لا بالخريف مرتاحين، يعني احنا شنو موقعنا بالإعراب؟ خلاص حتى بهاي الهفوية حارة الدنيا. يعني احنا شلون بهاي الحالة؟ والله ملينا. رئيس الوزراء عمي شوف النحل، ترى تعبنا، راح اشك هدومي، ترى راح اشكي، لا حرامات هاي خفيفة، خلاص يلا ارجع البسها. يعني ابو المولدة شد عليه، يعني تشوف الكهرباء طافية غير تعطينا اياها وتحترم نفسك، يعني شو الاعذار السخيفة مثلك؟ مرة عاطلة، مرة مخلص مالتها الغاز، مرة هيجي، مرة الامبير، مرة يعني ترى هيجي ما يصير، مو احنا تعبنا والدنيا حارة، ليش تتعبونا؟ والمشكلة واحد يجيك ويقول لك العراق موقعه جغرافي زين، يا موقع كل ساعة طايح لنا صاروخ، مطيح حظنا كل احنا، يعني شو ذنبنا احنا؟ موقعنا الجغرافي يعني ساعة يقولون عليه مميز، خرب هيك وتميز، يعني كل ساعة طايح علينا صاروخ، يعني احنا بهاي الحالة ايش راح نسوي؟ ذيك المرة طاح علينا صاروخ هنا بالنجف وبديالة وبهواي محافظات وتفلشت، يعني احنا ايش راح نسوي؟ والله تعبنا من هاي الحالة. هاي هم زين جبت الشاي، اجيت هم زين اجى الشاي. نسيت. يا عافية ابني، عاشت ايدك، عافية البطل احسن من اخوك ذاك الصخر. عافية بابني عافية، هو هذا الشاي اللي يرد الروح. هسه احنا العراقيين صايرين فيلم رعب، يعني كل ساعة احنا واقعين صاروخ، يعني فيلم رعب. هسه جيب حب وشاي وفيلم رعب يخبل كل ساعة تباص طاح علينا. والمشكلة ما عندهم ايم هذولاك الناس، يطيحين بس على العراق. عمي الدولة الثانية مو يمنا، ترى بعيد علينا، احنا ايش دخلنا؟ بس بوي اكو واحد يشرب شاي بهالحار. اي اني، ويلا قوم حضر لي الحمام بساعة، اريد اسبح واريد الماي بارد ثلج، اذا حار تنبسط. يلا بساعة قوم حضر الحمام. ويلي بويا الماي مقطوع، شباوي صار له ساعة يحاول بيه ماكو بيه ولا نقطة. احنا شغلتين ما يصير الهن شارة بالعراق، الكهرباء والماي. ويجي واحد ويقول الصيف افضل من الشتاء، هذا اريد اكمشه ودق دق على راسه بالنعال. اي والله ابويا صدق، اعطيني الهفايه مالتك. مدرا جيبه جيبه تجيب، يلا جيبه لك، ولا كطك على ابوك اكثر ما تستحي. يلا يلا قوم بساعة، روح توصلي سطل من الشط، ماي بارد مجرش. يلا قوم اريد اسبح، يلا بساعة. وانا اروح للشط. قوم. ببيتكم، ولكم احنا مجيتان بقدك، كانت درجة الحرارة 75، واروح لشط اترس لابوي 16 سطل. وين اتعلموا وصيروا زلم. وين راح اجيب لك ماي عدل فوق. زين لك انت وين الذيب؟ يا صغر ذب على راسي نار يدبرد. تدلل بوي من عيونه، بس اصب عدل وعشرة راح اسوي فيه. يلا يلا تدلل. زي ما انت لك يا الصغر اذاني عريتها يا ليش خليني اغلط عليك؟ ذيب عدل لا تعرف شو يصير، هذا 44 تدلل. انا قطع على راسك. تدلل مطي. تدلل. عافية. ايه عافية على راسي هنا. ايش سويت؟ انت مش كذب على هاي. ولك مو ذب علي، ذب على راسي على راسي، ولك انت صاير صغر. تدلل. اعصابك اعصابك اعصابك، انا ذكي بس انت ما قاعد تفهمني. ما انت صغر مو بيدك. وخر هاي وخر هاي. لا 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 ولك.